قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد الله أكبر. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولا صلى ولا صلى ولا صلي ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ثم ذهب إلى
مثواه. Sound wala suk. Sound tis kala kauda ibu kaman. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى. ما شاء الله. ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. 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 ما أنزلنا
لتشقى إلا تذكرة. إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. ما شاء الله. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد كفوا أحد كفوا أحد الله أكبر. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله